السلام عليكم. بالنسبة للدرس ديال اليوم غيكون خاص بأول الدروس ديال الجدول المشترك العلمي لو ترون كومان سيانتيفيك، والدرس اللي هو لاغيتميتيك، واللي بطبيعة الحال كنقصدو به الدرس ديال الحسابيات باللغة العربية. ألوغ أول حاجة غادي نهضرو عليها هو أن هاد لو كور تيهم مجموعة وحدة هي المجموعة N. وباش نشرح اش نقصدو بالمجموعة N، فهي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية اللي هما لي زونتيي ناتوريل. اش نقصدو بلي زونتيي ناتوريل؟ لي زونتيي ناتوريل هما الاعداد اللي حنا قريناهم في البداية، اللي فيهم صفر، واحد، جوج، ثلاثة، وفيهم توجور ان با دو ان. ستادير كل مرة باش ندوز من رقم لرقم تنزيد واحد، تيبداو بصفر وتيبقى عندهم بداية وما عندهمش نهاية، دونك تنبقاو غاديين صفر، واحد، جوج، ثلاثة، وغادي إلى ما لا نهاية. من جهة أخرى غادي نحاولو نرسمو واحد الخطوطة وغادي نشرحو كل مرة اش اللي جديد. فالمجموعات لي زونسومبل دي نومبر بصفة عامة يمكننا نهضرو عليهم بهذه الطريقة. يعني أول مجموعة يمكن نهضر عليها هي المجموعة N، واللي هي مجموعة صغيرة بهذا الشكل، واللي فيها أعداد تتبدا من صفر وغادية حتى لاش حتى N. من بعد عندنا مجموعة N تتنضم في وسط المجموعة Z، اللي هي لي زونتيي غولاتيف. إذا هنا في ان تنهضر على لي زونتيي ناتوريل، من بعد تندوزو لثاني مجموعة اللي هي المجموعة زد، واللي تنسميوها لي زونتيي غولاتيف. اش يتزاد في لي زونتيي غولاتيف؟ غنرجعو شوية بين السادس والسابع. فالحدود الابتدائي كامل كان دائما فين ما كان عندنا شي عملية بحال هاد الشكل 3 ناقص 4 كانوا تيقولنا لا يمكن. دونك تنوقفو هنايا. فاش طلعتو للسنة الأولى إعدادي بخومييغ اني كوليجيال، لقيتو بأنها 3 ناقص 4 تتولي هي ناقص 1. دونك تزادو أعداد بحال هاك، ناقص 1، ناقص 2، لأنه حتى في الحقيقة تنحتاجو الأعداد اللي هي سالبة. مثلا في درجة الحرارة، مثلا في بعض العمليات الحسابية، مثلا دال أو مدين أو عمليات أخرى في هذا الشكل. إذا هنا منين غادي نهضروا على المجموعة زد، فهي جامعة المجموعة إن. علاش حنا رسمناهم بهذا الشكل؟ فهي جامعة المجموعة إن وزايدة عليها أعداد اللي هما بحال ناقص واحد، ناقص جوج، وناقص 100 انسي دو سويت، ولكن تيبقاو أعداد صحيحة. هنا عندنا صفر، واحد، جوج، 10، 100. إذا تيبقاو أعداد صحيحة. علاش نسميهم دي زونتي دي زونتي؟ لأن ما فيهمش الفاصلة. إذا لي زونتي هما الأعداد اللي ما فيهمش الفاصلة، هما اللي تنسميهم بالعربية الأعداد الصحيحة إذا ما كاينش فيهم الفاصلة. من بعد تندوزو للمجموعة الموالية اللي هي المجموعة دي، واللي هما لي نومبغ ديسيمال. إذا ملي تنهضر على لي نومبغ ديسيمال تيولي عندنا الحق في الفاصلة. وهاد المجموعة دي فهي لي نومبغ ديسيمال غولاتيف، يعني جامعة الأعداد الصحيحة الطبيعية والأعداد الصحيحة النسبية، بويسكو كاينين الأعداد الصحيحة النسبية راه في وسطها الأعداد الصحيحة الطبيعية. ولكن اش اللي تيتزاد دابا هو أنه تيولي عندنا 1.2، 1.3، ولأول مرة 1.35، 3574 وندير أي أعداد أخرى. الجديد في هاد المعطى هو أن الأعداد غير منتهية. اش نقصد بأن الأعداد غير؟ أن العمليات هنا جو مكسكيوز منتهية فين، يعني الأعداد الأرقام اللي غادي ندير مورا الفاصلة واخا يكون عندي 100، المهم راه كاين 100 رقم مورا الفاصلة. إذا تكون عارف بأن الأعداد تيكونوا اللي مورا الفاصلة أعداد منتهية، واش يكونوا 100 ولا 200، المهم هاد العدد تيتقادا بواحد العدد محدد. يعني مثلا تنقول 1.35 راه هي 1.35. إذا هنا تيكونوا فيهم أرقام اللي تنحسبوهم فيهم الفاصلة. وإلا جينا بدينا نفهموا واحد المسألة بسيطة، فالمجموعة زد أنه اش يتزاد على المجموعة ان كي قلنا صفر، واحد، جوج، ثلاثة، وتنعرف العدد اللي تابع العدد الآخر، واخا ما عرفناش عدد الأعداد ولكن كنا تنعرفوا البداية. ومن بعد زدنا المجموعة زد اللي هي مجموعة الأعداد الصحيحة النسبية لي زونتي غولاتيف. اش زاد لهم؟ زادت الإشارة، يعني وليت تنهضر على بلس أن وتنهضر على موان أن. إلا كانت بلس أن راني باقية في المجموعة ان، موان أن تنولي تنهضر على الأعداد اللي تزادوا في المجموعة زد. لي زونتيي لي نومبر ديسيمال، اشنا هو الجديد عندنا؟ هو أنه ولات عندنا الفاصلة، ولكن هاد الفاصلة الأعداد اللي موراها فيني، يعني محدودين، يعني ماشي تنبقاو خدامين بشكل غير نهائي. يعني أنا تنقول واحد العدد اللي هو 1.35 ولا فاصلة 3574، يعني عدد اللي هو محدود. وإلا جينا بدنا نشوفو المجموعة زد واش تا هما تيتكتبوا بهذه الطريقة؟ نعم، لأنه ما فاش يكون عندي ناقص واحد راه عندي الحق نقول هو ناقص 1.0، وفاش يكون عندي جوج اللي هو تينتمي فقط لN راه هو 2.0. إذا تنولي كنهضر على المجموعة دي، وهذه هي المجموعة اللي كانت تقرات في السنة السابعة، أو السنة الأولى إعدادي.
مورا هاد المجموعة جات واحد المجموعة أخرى اللي هي لي نومبغ راسيونيل، واللي هنا تنهضر على الأعداد الجذرية اللي هي المجموعة Q. شناهي المجموعة Q؟ جمعهم عاوتاني كاملين، يعني جمعها باش نديرو تضمين دونك N est inclus dans Z. Après Z est inclus dans D و D est inclus dans Q. إذا حنا باش ملي تنقول بأن هاد لاغيتميتيك راه غنخدمو غير في المجموعة N باش ما نساوش باش بدينا، إذا ما غنهضرش على المجموعات الآخرين. ويمكن أحيانا بعض التمارين نلقاو راسنا نحتاجو لZ، ولكن في المجموعة راه تنهضرو على N. ولكن ملي تنكمل هنا من بعد Q أشنا هما بحال هاد الأعداد 1/3. إلا حسبنا على 3 Q دونك لي نومبغ راسيونيل الأساس هو أنه تيتكتبو على الشكل ديال A sur B، هذا هو القاعدة ديالهم. أي عدد تيتكتب على الشكل ديال A sur B راه غاسيونيل. إذا كي جمع كاع هاد المجموعات، علاش؟ لأن جوج تيمكن نكتبها على الشكل ديال 4 على 2، ناقص 3 تا يمكن نكتبها على الشكل ديال ناقص 3 على 1، 2.5 يمكن نكتبها على اللي هي تنتمي للدي يمكن نكتبها على الشكل ديال 5 على 2. إذا كاع هاد الأعداد اللي شفنا تيتكتبوا على الشكل. وهنا لاحظوا معايا الفرق بين كيو و دي، دونك كتقول لي راه كاع الأعداد راه اللي في كيو راه كاينين في دي، واللي في دي راه كاينين في كيو، دونك علاش كاينين جوج مجموعات؟ إلا جينا شفنا هو هذيك الفكرة اللي قلنا بأن الأعداد اللي مورا الفاصلة منتهيين أو غير منتهيين. هنا 1 على 3 إلا حسبتيها غتعطيك 0.333 وبقيتي في هاد العملية ما عمر ديك القسمة الأوكليدية ما غتسالي. يعني 1/3 ديما غتلقى ولا درنا القسمة الأوكليدية ناخدو لو ديفيدوند وناخدو لو ديفيزور اللي هو 3. ألوغ هنا 1 شحال فيها من 3 غادي نقولو 0، من بعد تنديرو الفيرغول، من بعد 10 شحال فيها من 3 فيها 3، 3 في 3 9، من 1 شحال تيبقى لينا 1، من جديد تنعاودو ننزلو 0، غنلقاو بأنه غادية العملية 3 3 وتتعاود نفس القضية ديما تيشوف 1 وتتعاود تقسم على 3 وغادية العملية. دونك هاد لو كوسيو ما عمرك ما تلقاه بأنه تيتقاد. إذا ملي تيولي عندي التعبير فيه بحال هاد الشكل، فمباشرة تنولي تنستنتج بأنه هاد العملية غير منتهية. كاين بزاف د الأعداد، المهم القاعدة في هو أنهم تيتكتبوا على الشكل ديال A على B. تندوز للمجموعة الأخيرة اللي هي المجموعة R، واللي هي بديتو تقراوها من السنة الثالثة إعدادي، اللي هي آخر مجموعة باش نفهموا هذا المعطى واللي هو هام جدا بالنسبة لجميع الطلبة. إذا المجموعة R هي المجموعة اللي تتجمع كاع المجموعات واللي تيتسموا الأعداد الحقيقية، لي نومبغ غيال. إذا ملي تنهضر على لي نومبغ غيال تيتزادوا عندنا واحد الأعداد اللي تيتسموا إيغاسيونيل اللي هما فيهم الجذر. إيغاسيونيل يعني الأعداد اللي فيهم جذر بحال جذر 2 جذر 3. الميزات ديال هاد الأعداد ميمكنش نكتبوهم بحال الشكل ديال A على B، يعني جذر 2 واخا تقاتل باش تكتبها على الشكل ديال A على B فما عمرك ما غتكتبها بهاد الشكل. إذا هاكا حنا عرفنا شنو هي المجموعة N وشنو هما المجموعات الأخرين اللي كاينين. تبقى واحد المجموعة يعني الR ديما هي المجموعة اللي غتخدموا بها إن شاء الله في الجدول المشترك العلمي ترون كومان والبروميير اني باك، وميم 3 شهور ولا 4 شهور الأولى في الباك، حتى تتقراو لي نومبر كومبلكس اللي هما الأعداد العقدية اللي هي المجموعة سي. هاد المجموعة سي من المميزات ديالها أن المود بات يمكن يكون سالب، ولكن داك كيكون عندنا واحد الجزء التخيلي إيماجينير ما عندناش ما نهضروا عليها دابا، نساوها كاع ميم إلا كان أفضل. غنبقاو تنهضروا جوست حتى المجموعة آر. وباش نهضروا أكثر في لاغيتميتيك فحنا غنهضروا على المجموعة إن باش نعرفوا أشنا هما لي باز اللي حنا خدامين عليهم. إذا نكملوا من جديد وندوزوا لصفحة جديدة نهضروا دابا على المجموعة إن. إذا في الغالب ملي تنكونوا خدامين في المجموعة N تنقولوا N appartient à N، ولكن هذا ماشي شرط. تيمكن نقول A appartient à N، تيمكن نقول B appartient à N. ألوغ من أول حاجة يعني يمكن نستعمل أي رمز. appartient يعني أن هذا العنصر بصيغة أخرى بحال قلت N est un entier naturel. يعني ملي تنقول هذه المسألة راه فهمناها في الأول بأنه راه كاين 0 1 2 3 ainsi de suite. ندوز دابا لمعطيات أخرى اللي هي بسيطة بزاف. ملي غنقول ان ايت ان اونتيي ناتوريل فغادي نبداو بهاد العلاقات ديال لي زونتيي، فتنعرفو بأن لا صوم دو زونتيي ناتوريل ايت ان اونتيي ناتوريل، وحتى لو برودوي تا هو ان اونتيي ناتوريل. لا ديفيرونس أو بيان لا سوستراكسيون ديال دو زونتيي ماشي بالضرورة غتكون ناتوريل، ولكن على الأقل تنتمي لونسومبل زد، لأنه الشرط باش تكون ناتوريل خص A يكون كبر من B. لا ديفيزيون ما عندناش شي قاعدة اللي يمكن نهضروا عليها، دونك لا ديفيزيون تنتمي لR.
غادي نتذكروا واحد العملية كنا كلنا كنخدموا عليها فاش كنا في الابتدائي. العملية غتكون ببساطة مثلًا فاش غناخدوا 24 مثلًا، وغادي نقسموا هاد 24 على العدد 5. في هاد الحالة 24 كنسميوه dividende واللي هو بالفرنسية المقسوم، و5 كنسميوه le diviseur واللي هو بالفرنسية بالعربية je m'excuse المقسوم عليه. ألوغ هنا فشحال خصني نضرب 5 باش نقرّب ل24؟ نورمالمون العملية اللي كنا كنديرو هو أنني خصني نضرب 5 فاش في 4 حيت إلا ضربنا 5 في 5 غتولي 25 غتفوت الديفيدوند. إذا هنا غادي نولي تنهضر على 4 في 5. ألوغ 4 في 5 20. لو غيست اللي غادي يبقى ليا هو شحال؟ هو 4. ألوغ هنا كي قلنا حنا لو غيست، إذا هذا اللي يتسمى الباقي أو لو غيست سي بون. وهنا تنهضر على الخارج اللي هو لو كوسيون. إذا هاكا ولينا عرفنا 24. إذا إلا بغينا نكتبو 24 بصيغة أخرى كيفاش غنكتبوها؟ 24 تتساوي اللي هو ديفيدون تيساوي لو ديفيزور فوا لو كوسيون ستادير 5 في 4 اللي هي 20 زائد هداك الشي اللي بقى اللي هو 4. إذا هاكا تنولي عندنا العلاقة بهذا الشكل. بصفة عامة تيكون عندي أ مقسوم على هنا غيكون عندي بي وهنا عندي كيو وهنا عندي اش ار. إذا بصفة عامة أ تتساوي اش P fois Q plus R. إذا هكا تنستنتج بأن العملية الحسابية اللي يمكننا نهضرو عليها هي هذه. دونك أ تساوي اش بي فوا كيو بلس ار. دونك أي عدد صحيح طبيعي ضروري ملي تنكتبو هذه هي لا فورم ديال كاع الأعداد الصحيحة الطبيعية ديما عندنا بي فوا كيو بلس ار. علاش خدمنا على هاد الموضوع؟ أول حاجة غادي تكونوا كتسمعوها بزاف اللي هي لا باريتي. لا باريتي اللي هي بالعربية الزوجية. ألوغ ملي تنهضر على لا باريتي فعندنا جوج د الحالات، سوا تنهضر على بير سوا تنهضر على امبير. ألوغ ملي تنهضر على ان اونتيي بير ولا تنهضر على لونتيي اللي هو اش امبير فهنا تنهضر على عدد زوجي وهنا على عدد فردي. شنو نقصدو بهاد العمليات؟ الأعداد الزوجية تنعرفوهم مثلا جوج 4 10 12. هاد الأعداد كلهم إلا قسمناهم على جوج فالباقي غيكون هو صفر. إذا اش غادي نستنتجو؟ مادام الباقي هو صفر وقسمناه على جوج إذا اش نستنتجو؟ بأن الأعداد الزوجية كلهم تيتكتبوا على الشكل ديال أ إيكال دو فوا ك. إذا هذا تنسميه ان نومبر اللي هو بير ان اونتيي بير. وبالنسبة للأعداد الفردية حنا كاينة واحد القاعدة مهمة خصنا نكونو عارفينها بأن هاد لو غيست ما عمرو ما غادي يكون كبر من لو ديفيزور. إذا لو غيست ديما صغر من لو ديفيزور. هنا راه هي ناخدوها افيك ار توجور est inférieur à q. إذا أشنا هو لو غيست لي بوسيبل القيم اللي ممكنة عند لو غيست؟ وهنا بدا نبداو نقولو سكون ابيل لا ديسجونكسيون دي كا فصل الحالات. تنولي تنقولو الحالات الممكنة وهذه طريقة البرهان مهمة في التمارين اللي غادي نخدمو عليهم من بعد. إذا ملي تنهضر على ديسجونكسيون دي كا أنا فاش غادي ناخد مثلا أي عدد وقسمتو على جوج فالباقي عندو جوج د الحالات يا إما واحد يا إما زيرو. علاش؟ لأن الباقي ديما صغر من المقسوم عليه. ألوغ هنا غادي ناخدو مثلا بي وفي هاد الحالة غتكون هي 2K بلس أ وفي هاد الحالة تنهضر على دي زونتيي اللي هما كي غيكونو امبير وفي هاد الحالة تنهضرو على بير. وهكا حنا خدينا هاد المعطيات. هنا حاجة أخرى بأن دوك الأعداد الزوجية لي نومبر بير هما لي مولتيبل أولا لي زونتيي بير هما لي مولتيبل دو يعني مضاعفات اثنان. إذا هكا حنا فهمنا أول جوج خاصيات. إذا كخلاصة بأن كل عدد تيتكتب على الشكل ديال بي فوا كيو بلس ار. وبالنسبة يمكننا نقسمو ان كل عدد صحيح طبيعي دونك كيل كو سوا ا هنا جو مكسيوز دونك بوغ لأن مازال حتى الأولى باقا عاد غتخدمو بلي كونتيفيكاتور. ألوغ بوغ tout entier h naturel. ألوغ هنا أ دونك مثلا نسميو أ égale à b fois q plus r.
و R كيفاش خصها تكون ديما صغر من Q. وقلنا بأن يمكننا نقسموا المجموعة L لجوج ديال المجموعات ou bien deux sous-ensembles سوا غادي نهضروا على لي زونتي لي على لي زونتي لي هما pair أولا غادي نهضروا على لي زونتي لي هما يمكن نسميوهم impair اللي هما تيتكتبوا على شكل ديال 2K plus 1. نجيو ناخدو بعض الخاصيات. دونك لا باريتي هي الزوجية كنقصدو بها سوا يكون أعداد فرضية يمكن يكونوا أعداد زوجية. مثلا إلا كان n pair C n I pair اش يمكن ليا نستنتج؟ ألوغ n plus 1 اش يمكن يوقع لي؟ ألوغ أنا قلت بأن n pair إذا مبدئيا تنفهم بأن n تتساوي جوج ك. ألوغ n plus 1 اش غادي تكون تتساوي؟ جوج ك زائد واحد. إذا إلا كان n pair راه اوتوماتيكمون n بلس 1 كيفاش غيكون؟ غيكون امبير. إذا هذه هي أول علاقة. ندوزو لحالة أخرى سي n باغ إكزومبل إي امبير. ألوغ اش غيوقع هنايا؟ هنا غادي نشوفو n بلس 1 اش غادي نقولو عليه. هنا في هاد الحالة n امبير يعني تيساوي 2k بلس 1. دونك n بلس 1 هي هاد 2k بلس 1 بلس 1 يعني جوج ك زائد واحد ونعاود نزيد ليها واحد آخر. إذا تتولي هي جوج ك زائد جوج اللي يمكن نعمل هنا باش بجوج واللي غتولي جوج عامل لاش الكا زائد واحد واللي يمكن نعوضها بكا بخيم واللي هي غتولي دو فوا كا بخيم. إذا هنا تنولي تنهضر على بير انونتي اللي هو اش بير وهنا تنهضر على انونتي اللي هو اش امبير. دونك في آخر المطاف هنا دزت ان كي غيكون امبير وهنا غيكون بير وهنا فهمنا بأنه ديما n في كلتا الحالتين n و n بلس 1 ديما لا باريتي ديالهم تتكون ديفيرونت إذا مختلفة الزوجية. يعني إلا كان العدد بير العدد اللي تابعو تيكون امبير وإلا كان امبير العدد راه اللي تابعو تيكون بير. وهادي باينة مثلا ناخدو أي عدد تلاتة اش تابعو؟ تلاتة فرضي امبير. اش تابعو؟ ربعة ربعة إلي بير. خدينا مية مية سي ان اونتي اللي هو بير اش تابعو؟ تابعو مثلا مية وواحد اللي هو امبير. إذا هكا حنا فهمنا جوج ديال العلاقات مهمة في البداية ديال الدرس اللي هما أشنا هما لي زونتيي ناتوريل، أشنا هما مجموعة الأعداد اللي كاينين، أشنا هي لا باريتي، وعلاش تنقولو إلا كان n راه بير تنقولو بأنها ديما 2K، وعلاش n بلس 1 وحنا بدينا تناخدو بعض الخاصيات. ألوغ إن شاء الله في فيديو قادم غادي نعاودو نكملو هاد العمليات وغادي نعاودو نشوفو بعض الخاصيات بحال هاد الخاصية الأولى بأن n بلس 1 donc ils ont toujours une parité différente. يعني إلا كان impair n plus 1 impair وإلا كان n impair n plus 1 غادي يكون pair. فحنا غادي نحاولو نشوفو إن شاء الله le reste des cas إن شاء الله dans une prochaine vidéo ونتمنى لكم التوفيق والله ينجحكم كاملين إن شاء الله.